ساعة ونص ديال المكانة فيها 300 درهم ديال الربح. داخل البال عشيري، تيقول لك الخدمة ما كايناش. ديرها ديال البوطه اليوم فيها الحيالات. هاي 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 هاي. اليوم جبنا لكم في هذا البرد هذا projet اللي ما كيعرفش الخساره، وغادي نديروا معكم التطبيق من A تال Z، منين تقدى السلعه، كيفاش توقف راسك، كيفاش تخدم، كيفاش تقلب على البلاصة فين تحط، كل شيء من A تال Z. projet ناجح 100%. الضيف معايا في هذا الفيديو غيكون هو شرف. شرف غيعاود لكم القصة ديالو من A تال Z كيفاش بدا. سير شرف. خويا، كنتقداو السلعه، خاصنا السلعة اليوم. وخويا جينا كنتقداو. لا التقشيره ديال البوطه اليوم فيها الحيالات. هاي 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 هاي. غنزيدوا الحيالات. اللي بغى يشم الريحة بالفرانك اليوم، هاي التقشيره فيها الريحة اليوم بالفرانك. ها التقشيره ديال الخيط اليوم بالفرانك. ها الحيالات سيرها طويلة من السيريال. خويا. كي غادي السوق؟ مزيان؟ والله الا غادي فوق ميسر. والله الا والله الا الحمد لله. يلاه الساعة ديال المكانه. قول لي نوض تخدم على راسك. والله الا نوض تخدم. نوض تخدم على راسك. اشو الله الا كثر ديك اللعب ديال ما كاين ما يدار، ما كاين ما يدار. الله الا عطا الله ما يدار. عطا الله ما يدار. خاص اللي يخدم. غنبقى مواكبك تيسالي السوق. المهم. قول لي ديك الساعة الحصيصه شنو فيها. مرحبا. حنا في هاد الحرفة هادي توصل عندنا 11 ونص 12 صافي سالا السوق. عندنا الساعة ديال المكانة كنجيبو فيها داك الشيء اللي قسم الله. الله يعاونك. شرف صافي واخا الفكاك. يجعل البركة. ساليتي. ها هي 12 ونص دابا، شوف بحالنا اخويا، اجل البركة. صافي العشية كاملة كتبقى عندك قاويه. العشية ديما كاملة. الله لا. يستر. كاينه خدمة اخرى، كاينه خدمة اخرى. سير، الله يستر لك. جاب الله تيسير شوية. والله الا الحمد لله، حنا تنحسبوا 1 الله 2 3 4 5 6 7. المهم هاهي 13000 ريال اللي مسقطين. هاد 13000 هادي اللي جيتي تسولني غتقول لي شحال فيها ديال الربح، غيقول لك الواحد فيه 100 درهم، فيه 150 درهم، فيه 300 درهم ديال الربح. ساعة ونص ديال المكانة فيها 300 درهم ديال الربح. داخل البال عشيري، تيقول لك الخدمة ما كايناش. انا تخدم على راسك اصاحبي. اول حاجة كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديالنا، وغنبداو نحطوا بعد هادشي هذا، خليو à part ديالنا هنا. اول حاجة مريح انا وايوب، مريحين في قهوة كنتقهواو ديما، كل نهار كنتقهواو. واحد النهار طاح لي بالي ما كاين ما يدار، كما كنقولوا حنا كاع الشباب والمغرب ما كاين ما يدار. الله يعطينا شي حرقه، هادشي اللي كنقولوا. عندي 500 درهم في جيبي، حارقاني ديك 500 درهم، يا اما غنخرج بها نضرب بها السركيله، يا اما غندير باش العيبه، وديك 500 درهم غتضوبل عندنا. مريح انا وايوب كنقولوا اش كاين ما كاين، اش كاين ما كاين. هذه وقيته ديال البرد، اشنو اللي غيخدم؟ غتخدم التقشيره. اي واحد غيسمع دابا التقشيره غيبدا يضحك. فين هو التقشيره؟ وما كاين لا مول التقشيره لا رواس. كنعرفوا الفلوس، كنعرفوا الخدمة، هي اللي كنعرفوا. ما علينا ما بينا. مريحين نهار الخميس، قلنا كاين واحد ال projet اللي باقي ما تا واحد ما طايح عليه في السوق، شنو هو؟ هو ديال التقشيره. الخميس صبرنا، الخميس صبرنا، الجمعة السبت نضت صليت الفجر، جيت انا وايوب بعد السيد تقدينا 500 درهم ديال السلعة، 500 في الظرف. انا اللي غادي نختصر لكم باش ما نبقاش نطول عليكم. 500 درهم ديال السلعة، شهر ونص ولات عندي 3000 3500 درهم. وفهمها، شهر ونص من 500 درهم ولا 3500 درهم ديال السلعة، هادي ولات عندي فلوس. نزيدك واحد اللعيبة، تعبئة كل نهار، قهوة كل نهار، سركي. الشباب اللي بغى يتقدى التقشيره وبغى يعاون شرف راه كيدير التقسيط وكيدير حتى الجملة، اللي بغى الجملة. شوف، انا اللي غادي نقول لكم، غتمشي تسول في السوق، داك الثمن اللي غتلقى في السوق انا ناقص عليه ب 30 ريال. اي ثمن لقيتيه في السوق هو غينقص لك درهم ونص وغيبيع لك بالجملة. مزيان هادي، غنخلي لكم النمرة ديالو. المهم النمرة ديالها هي غتطلع هنايا. اللي خاصها شي حاجة في الجملة مرحبا، اللي خاصها شي حاجة في التسقيط مرحبا، اي لعبه اللي بغيتوها مرحبا.